السلام عليكم. جيسبر تكونوا لاباس، جيسبر تكونوا غاية. نهضر لكم شوية على لو فينومين دي سيكت، لو فينومين دي سيكت اللي راه صاري دروك في، نجم تقول في لو موند اونتيي، واللي راه مأثر بزاف في الأمريك دو سود. لا سيكت تاع لي زيفونجيليست، واللي مأثر بزاف في الموين اوريون وفي لافريك دو نور. هاد لي سيكت اللي في البداية بداو في لا فان دي زاني 70 ديبي دي زاني 80، بداو غير بشوية بشوية. يافي دي كريز ايكونوميك، يافي ان مالاز، الناس تادير كان كاين جور دو ان بوزوان، و وتقواو بزاف في لي زاني 90 حتى لي زاني 2000، حتى وصلت الدرجة بهم بالمثيل في البرازيل. هما ستادير ils ont doublé قاع ils ont doublé l'église catholique اللي هي ستادير هي لي ماجوريتير ياك، و ils ont fini c'est-à-dire par imposer un président، ولا عندهم un pouvoir c'est-à-dire formidable point de vue financier économique وكل شيء. وهذا لو فينومان هذا il inquiète les gouvernements وكاع الناس، كاع لي زوبسيرفاتور في لو موند، باسكو جينيرالمون هاد لي سيكت عندهم دي زيدي اكستريميست، ومنهم يجو دايما المشاكل. لو كا تاع لافريك دو نور ولا تاع الجيري، ولا صافي كالكو جور وقع، راه كاين جور دو ماشي ان ديبا مي يهضروا عليه بزاف في لي ريزو وكلشي. لا واحد ان اونسينيون في معسكر، c'est-à-dire il a fait des remarques, il a été expulsé c'est-à-dire هو سيتي ان تيب فاكاتور. ولا رومارك تاعه سا كونسيرني دو في، زعما هم على اللبسه تاعهم، قالك ما عجبتهاش اللبسه تاعهم ليسونسيال. ولي بارون اشتكاو وخرجوه طردوه. هو اش دار اون فيديو في لي ريزو سوسيو واشتكا كيما نقولو حنايا، كي شغل راه مظلوم. تبعت انا لا فيديو تاعه، سمعته مليح شا كان يهضر، وتبعت تاني لا فيديو تاع لو ديريكتور دو ليكول. و سادي قعدت نشوف باللي رانا في البروفيل تيب دان ادابت دون سيكت ريليجيوز. كيفاش؟ على بالكم هاد لي زادابت هادو في لي زادابت دي سيكت ريليجيوز عندهم واحد الفينومين، عندهم لو مود الي انفيرسي. كيفاش انفيرسي؟ في لا لوجيك وفي الشيما نورمال تلقى دائما تروح ليغليز تلقى لو بير ولا الكوري ولا في لا سيناغوغ تلقى لو رابان، ولا في الجامع في لا موسكي تلقى الإمام ولا لو رابان، ولا هو il vient avec un discours والناس اللي راهم يستغلوا فيه ياك، ولا البريش تاعه الناس راهم يتصنتوا ياك، هما يرسواف لو ميساج. هذا لو ميساج سوا ديفان ولا مهم c'est-à-dire religieux c'est-à-dire ولا ça concerne les prophètes ولا concerne دونك تروح ليغليز ولا تروح لا موسكي ولا انت tu reçois. بار كونتر عند لي زادبت تاع هاد لي سيكت سي لو كونترير. كيفاش سي لو كونترير؟ سي كو لادبت هو اللي يبرون لو رول ولا اللي يبرون لا ميسيون تاع الامام ولا تاع لو رابان، c'est-à-dire هو يسو برون بور كيما نقولو حنا اونتر بارونتيز بور ان بروفيت. علاش؟ باسكو هادو اللي يدخلوا دون اون سيكت، من يدخل كونت لاكسيد هاد لا سيكت هادي c'est-à-dire يولي ادابت، هما يبينوا له يقولوا له باللي فوالا انت لو في كو راك معانا، راك دخلت لا سيكت هادي، انت تو سوفي صاي وصلت كيما نقولوا خلاص. بار كونتر لو موند اكستيريور، الناس اللي ماهمش في لا سيكت،
هما هاد الناس اللي ما راهمش لاك سيكت هادو راهم كشغل في الجاهلية، راهم في لينيورونس. وانت عندك الرسالة، عندك ان ميساج افير باسي. انت كشغل tu es un prophète، انت كشغل ان ميساجي. انت tu es dans l'obligation d'inviter les gens à c'est-à-dire à revenir à la voie correcte. انت اللي تدعي الناس باش يجوا ويرجعوا للطريق الصواب، باسكو الناس هادو راهم غالطين. دونك هو كيسكيل فيه، هو من يخرج وين ما يتلاقى في جماعة يلعبوا في الضامة، يتلاقاو في هادو كلشي، يبدا يدعي فيهم c'est-à-dire avec toutes les c'est-à-dire كاع لي مانيير بوسيبل، كلشي c'est-à-dire ياك. وين ما تكون لوكازيون يدعي في c'est-à-dire يقول له، بغا يقول له ودي انت جمع معاهم، لا بغا تلعب معاهم بارتيا، ولكن تدعيهم تدعيهم لا سيكت اللي راك فيها، تدعيهم للجروب، الجماعة اللي راك فيها نتايا. يدخل هو في هاد لا لوجيك هذا، ويولي يحس روحه كشغل ان ميساجي، كشغل الرسول. هو راه يدعي الناس، لا بغا يروح كيما نقولوا دون زان بار ولا، ويدعي الناس، قالوا دير روحو. علاش باسكو دوك هو من دخل في هاد لا سيك ديجا، غادي نقول لكم علاش السيستم تاعه من يدخل ديجا. باش يدخل لهاد لا سيكت اللي ديجا هو يكون عنده شويه تاع الاستعداد، ماشي غير كيما هكا. ولي هادو لي زاديبت د لا سيكت هادي يشوفوا لو بروفيل بسيكولوجيك تاع لا بيرسون، جينيرالمون يسيبلو الناس لي سون ليميتي ولا يسون بسيكولوجيكمون فابل. الناس اللي كيما كانت تكون عندها اون ديسيبسيون اموروز، ولا c'est-à-dire il est en froid avec sa famille، ولا il est déçu، c'est-à-dire il est pauvre بزاف، ليسونسيال كيما نقولوا بسيكولوجيكمون ما راهش مليح، ما راهش لاقي بلاصته في لا سوسيتي. دوك هما il l'invite c'est-à-dire une fois deux fois trois fois، هو بار c'est-à-dire لو في تاع لا كوريوزيتي ولا حاجه، يقول لك بوركوا با نسمعهم شراهم يقولوا، بالك تعجبني الهضره تاعهم. لان جينيرالمون الهضرات تاع كاع لي سيكت في لو موند اونتي تكون هضره دائما معسله، دائما فيها توجور الحاجه اللي ستادير اللي تتحس روحك باللي ستادير لقيت الناس اللي جورد، لقيت الناس اللي يبغوك، فاهم. وهذا ستان فينومين ميم لي بسيكولوجيك لي بسيكولوج يهضروا عليه، هذا الفينومين هذا ماركيتا يقول له لو لوف بومبينغ. كيفاش هذا ستادير من يدخل، من يجيبوه عندهم يولوا يعطوه بزاف لي كومبليمون. قالوا ودي على بالك اودي تعرف ولا كي خرجت عليك اللحيه، اودي راك سبحان الله، راك تقول انت مانيش عارف واش من الصحابه، راك شوف كي وليت شباب، شوف كي تنورت، شوف هادي تلقاه يسلموا عليه ويعنقوا فيه. كاين عندنا في الحي واحد ان فرونسي سادي كونفيرتي، هو تبان له باللي الي كونفيرتي على الاسلام، بصح او فون الي كونفيرتي ا اون سيكت. لا كونفيرسيون تاعه جات c'est-à-dire il s'est adressé à une secte. وهذيك لا سيكت من يتلاقوا به في الجامع وكلشي، تلقاه يعنقوا فيه ومون فخير وكذا وكذا. هو تبان له باللي لقى اون فامي، سي راه لقى اون فامي اللي كان يحوس عليها لقاها. يدخل في هاد الاخر، يدخل معاهم ويعطوه هاد لو ميساج هذا يليق ماذا به انفيتي الناس اخرين يجيبهم. ومن يدخل في هاد لا فامي هادي راه كاين جور دو ستادير، كاين الريغلومون اللي ربما هو ما على بالاش به، بصح مع الوقت باش يشدوه غايه يشدوه معاهم، يولوا بالمثيل في المساله تاع لابيمون بالمثيل. لابيمون قالوا ودي ما تلبس كيما يلبسوا الناس، ما ليقش تلبس كيما هادو باسكو هادو راهم خارجين على الطريق، ياك اللي تلبس يعطوه طريقه يلبس كيما هما. هو من يكومونسي يلبس كيما هما يولي ما مع فاميلته مع جوارينه كاع الناس يولوا يشوفوا فيه شوفه مبدله، يقولوا هذا كيفاش. دونك لي ليان اللي كانوا عنده مع جوارينه والناس اللي كانوا يعرفوه وصحابه وكل شيء ينقطعوا هذوك لي ليان، باسكو الناس من بعد يولوا يخافوه، يقول لك دخل افيك اون سيكت ومن صاي الناس يجبدوا رواحهم. دونك الناس هو يشوف الناس جبدوا رواحهم منه، وما يقولش بلي الناس خافوا مني، ويقول لك الناس ولاو ما يبغونيش باسكو راني جيت راني هما راهم في الطريق الخطأ
وأنني في الطريق الصواب. يزيد سادير يزيد يتشبت بالبلاصة بالناس اللي راهم معاه جدد هادو تاع الآخر. وكاين دوطر ميثود بالمثيل قادر كاع يزوجوه بوحدة منهم هما. قال ودي يتزوج يشوفوا له وحدة منهم باش يديروا فامي يقعد معاهم. يديروا قادر قاع يديروا له كوميرس، قادر يسلفوه دراهم يحكموه بالدراهم باسكو من بعد ما ينجمش يخرج غدوة كان يزعف ولا حاجة باسكو راه مربوط، تلقاه مربوط بالكوميرس، مربوط بالزواج، مربوط بالدراري، شغل صادي كيما نقولوا حنايا شدوه معاهم. جينيرالمون كيما كنت نحكي قبيلات هدرت على لو نيفو تاع الناس هادو لي فريمون سادي تلقاه دائما توجور ليميتي. من يكون ليميتي الانسان هذا ميم هما بروحها يقول له كاين واحد لي كاستيون بوين دو في ريليجيو ولا حاجه ما تنجمش تبوزيهم. كاين دي فرونتيير، كاين حدود، كاين واحد المجالات ما تطرحش الاسئله. انت تي دوا سولمون روسيفوار واش راه يقول لك لو بورو ولا لو شيف دو لا سيكت، ولا انت تي روسوا، انت تي روسوا وانت تطبق الشيء اللي هم يقولوا لك فيه. هذا مكان ولا والمجتمع اللي راك معاه هو المجتمع اللي راه في الصح ياك، والمجتمع اللي راه برا هذاك المجتمع اللي برا المجتمع غلط. انت راك في الحقيقه وهما راهم في الجاهليه، هما جاهلين. على هذا كاين بزاف الناس اللي دفوا تهدر تا وياه ياك تلقاه داخله الفيروس تاع لو جور تاع الجور هذا تاع لي سيكت، بصح هو ما على بالاهش. علاش ما على بالاش؟ بالمثيل يهضر معاك هو تلقاه كيما نقولوا اللي اجي دو 50 ولا يبغي يهضر لك بالمثيل باغ اكزومبل يبغي يهضر لك على لا جونيس تاعه. مي كان صغير كانوا يروحوا ستادير يديروا لي فات ولا يروحوا لي كولوني دو فاكونس ولا شي. يقول لك واه بكري مي كنت في الجاهليه، بكري مي كنت في الجاهليه هاش كنت ندير، بصح دوك لا الحمد لله. هذا راه داخله لو فيروس تاع لي سيكت بلا ما على باله. هذا الفيروس تاع التكفير كيما نقولوا حنايا، سدير بالنسبه ليه لا جونيس تاعه كاين جونيس تاع كفار كيما نقولوا، باسكو قال لك كنت في الجاهليه تاع الجهل. ومين كانت جونيس تاع الجهل معناتها ميم لا فامي تاعه لي بارون تاعه ولونفيرونمون تاعه سي ان انفيرونمون تاع الجاهلين، تاع الجاهليه. وهو راح اكتشف باب جديد ولا طريق جديده ودروك راه في الصواب، دروك راه في الصواب. هذا جينيرالمون هذا لو بروفيل اللي تلقاه دائما عند هاد الناس. دونك السيد هذا اللي صرا له البروبليم هذا وقال لهم ودي يليقت كي تلبسوا هو ما قالش يليق نفهموا مليح. الناس اللي يعرفوا معسكر وكل شيء، معسكر سي 90 ولا 95% تاع النساء في معسكر كاع متحجبات. حنا صافي 3 زون ولا كانت عندنا اون رونكونتر تلاقينا مع ليكريفان جميله بن حبيب في وهران. كانت دات اون بريزونطاسيون تاع لو ليفر تاعها وتلاقينا افيك اون دام سادي اون بروفيسور في معسكر. هاد لا بروفيسور هادي ني با فوالي. هي بدات تحكي لنا سادي سي ان تيمونياج فريمون ما على بالك. قالت لنا باللي بالك جو سوي بريسك اون ولا دو ولا نو سون بريسك اون ولا دو ولا فام ولا في لا فيل دو ماسكارا سي دي فام كي بورت با لو فوال باسكو كاع البورت لو فوال كاع الاخر ان بوين ستادي تال بوين كو ميم لي بتيت في هكا من يشوفوها في الزنقه شيرات صغارات هكا ويشوفوها سون لو حجاب ستادي نون فوالي ينخلعوا هكا يبدو هكا يشوفوا فيها صغارات على بالك تبان لهم باللي سي بيزار. دونك هاد لونسينيون هذا ما قالهمش تحجبوا نو نو. هذا جا قال لهم نتا جلبابو، بغاهم يلبسوا الجلباب ستادير حاجه اللي راكم عارفين هاد اللي يسموه. دونك بور موا انا هاد لونسينيون هذا بور موا هو اللي ديجا فيكتيم، هو راه داخل في اون سيكت وهو الضحيه الاولى، نكمل في الاخر تاعي في اللي يسموه
دونك كيما نقولوا حنا كيدير الانسان باش c'est-à-dire il se pose des questions. Il se pose des questions زعما qu'est-ce qu'il faut faire. كيدير الانسان هذا باش هذا اللي يكون في هذا لو جور دو سيكت ولا كيفاه دير تخرجه انت من لو موند هذا اللي راه فيه. باسكو هو راه داخل دون ان موند il est hors société. هو دخل دون ان جروب، هو راه تبان له لو جروب اللي راه فيه هذا هو المجتمع، alors que c'est faux. c'est-à-dire غلط à 100%. donc لا كيسيون كي سبوز c'est-à-dire كيفاش ترده نتايا للمجتمع تاعه باش يعاود يولي يعيش حياة عادية في المجتمع الأصلي والمجتمع الحقيقي تاعه. باسكو العائلة تاعه الحقيقية ماشي هادوك الناس اللي راه معاهم دخل معاهم في هذيك لاسيكت. العائلة تاعه الحقيقية هما والديه خوته، c'est-à-dire sa vraie famille. دوك نتا لا كيسيون هذيك كيدير باش ترده للعائلة تاعه وللمجتمع الآخر. مع العلم أنه هو السيد هذا من دخل، يا كاين اللي يقول لك داروا له ان لافاج دو سيرفو، كاين اللي يقول لك هي ماشي سي با فريمون ان لافاج دو سيرفو، نو هو لو سيستيم تاعهم كيفاش تدير هما يشوفوا له لي زاكي اللي عنده، لي زاكي بسيكولوجيك وكل شيء كولتورال اللي عنده، كاع اللي عنده كل شيء كاع يضربوهم له في الزيرو، كاع يقولوا له كاع البديهيات اللي راهم عنده كل شيء يقول له كل شيء راه يقول له كل شيء غلط فيه، يا كل شيء غلط فيه. نعطيكم ان اكزومبل يقول لك باغ اكزومبل جاو عندك فاميلا تاعك ولا قال ما تنجمش تسلم على بنت خالتك باغ اكزومبل، يقول لك كيفاش ما، قول لها على بالك حرام، ويجيبوا لها مش عارف يجيبوا حديث ولا مش عارف يجيبوا، المهم يجيبوا حاجه ولا يجيبوا نص ولا يجيبوا، هو من يكون لي ليميتي ما ينجمش فاهم. يقول لهم بس يقولوا لها نو، بس يقول لها يقول لهم كيفاش، يقول لها شي يقول شي يقول شي يقول. دونك هذه وحده صرات قصاصه في واحد 3 ولا هذه صرات في وهران. شا صرا هذه الامام هو قالها، الامام في الجامع قالها هو قالها. واحد الانسان كان انسان عادي كل شيء، دخل ياك بشويه دخل مع هاد لا سيكت هادي. اون فوا كانوا هما ساكنين في حوش، مرته كانت في الكوزينه ومش عارف، بوه مشى حل الفريجيدير جاب الماء ولا مانيش عارف. شي يقول السيد هذا، شي يقول راه عند امه، قال لها قولي لبويا مرتي من تكون في الكوزينه ما يدخلش باسكو حرام ولا مش عارف، المهم حاجه كيما قالها ما يدخلش. هي خلعت امه، قالت لها ولدي، قال لها قولي له كيما هكا، قالت لها الصحه. مشات قالت لراجلها، قالت له ولدك شراه يقول، راه قال بلي مرتي من تكون في الاخر ما تدخلش كوزينه. بون مي قالتها له ولده كان ديجا خرج، بان قاعد يقارع، هو يقارع في ولده برا في الدار هكا الحشيه كيما نقولوا هكا، مجمع حط بانك ومقارع عند الباب. مي جاو بولده جا داخل الدار قال له ما تدخلش. البو قال ولده قال له ما تدخلش، قال علاش؟ راني داخل، قال راني داخل نشوف امك. قال له هذيك مرتي، هذيك ماشي امك، ما تدخلش تشوف مرتي. هذا سي ان كا صرا في وهرن. دونك البديهيات اللي كاينين عند الناس والصوالح اللي متعودين عليهم، بما فيهم الاعياد تاعنا تراديسيونيل، بما فيهم كل شيء التقاليد تاعنا كل شيء هادو كاع يقولوا للسيد هذا لصحاب لا سيكت، يقول له فوالا هاد الشيء هذا كل شيء قلعه من راسك، كل شيء حرام، كل شيء ما كانش كاع نقلعوه، ياك شغل يخولها راسها يديروا لها الفيت، ومن بعد يبداو يعمروا له في الحاجه اللي يبغوا هما يعمروا له فيها، ستادير هما يعمروا له، ستادير يجيبوا له كل شيء جديد بما فيها كما نقولوا طريقه التفكير، طريقه الاكل، اللباس، كل شيء يديروه له جديد على حسابهم هما. دونك يخرجوه من المجتمع اللي كان فيه ياك، ويدخلوه في علبه، ستادير يولي ان اليمون تاعهم، نظيف تاعهم. نتايا كي دير باش ترده نتايا للمجتمع تاعه هذا، باش ترده للمجتمع تاعه يليق كيما نقولوا يليق له دي زيتاب. من بين هاد لي زيتاب هادو يليق السيد هذا تفهموه باللي قودي فوالا باللي يلفو في الدنيا هادي يلفو سو بوزي دي كيستيون.
ما كانش حاجة سموها ما عندهاش، ما تنجمش تسأل عليها. يليق كلشي تسأل عليه، حاجة وحدة ياك، ويليق تعطيه ستادير تعطيه الفرصة ياك باش يولي لي سوفونير تاوعه، ولا ربما لو كارتي تاعه اللي زاد فيه، صحابه اللي كبر معاهم، الماكلة اللي كان ياكلها بكري، لا ميوزيك اللي كان يسمعها بكري، كلشي ستادير جور دو بروغرام دو ديراديكاليزاسيون، كي شغل تعاود باش ترده غير بشوية بشوية للمجتمع اللي كان فيه. سي با فاسيل، سي ان ترافاي ستادير كي دوموند بوكو طون كلشي. هذا يليق له ستادير يليق له خدمة، يليق له خدمة. هذه من ناحية تاع العائلة، من ناحية تاع الأصدقاء، من ناحية فاهم. من ناحية القوانين ولا من ناحية الآخر، دونك هنا رانا نشوفو بلي كاينة اون ابسونس توتال تاع ليطا، اون ابسونس توتال، اون ابسونس توتال. والناس اللي راها تخلص لا فاكتور، والناس اللي راها تدي كيما قال لك الاخر تدي الدق، كيما قال لك واللي تدي تلك سموم، هما لي جون اللي كيما نقولوا حنا اللي عايشين في لي بتيت فيل، الناس اللي عايشين في الاخر اللي ما عندهمش كيما هذا المدير تاع هاد ليكول، ولا لي بارون اللي اشتكاو ياك. وداك سي ان جيست سيتويان اللي داروه، راهم دون اون ديمارش سيتويان ياك. الناس اللي يعرفوا باللي l'Algérie, l'école algérienne doit être une école républicaine. هاد اللي تكون تابعة للجمهورية، مش تابعة لطريقة معينة ولا لزاوية معينة ولا لطائفة معينة. هذه الناس الناس اللي تفهمها، الناس اللي تفهمها هذه هي. ولا انا غير بغيت شوية ستادير من جات شويه لوكازيون قلت نهضر شويه على هذا الفينومين هذا تاع لو فينومين دي سيكت، اللي هو نقولها ونعاودها سا ديفيان تري تري انكيتون، بويسكو الناس ماشي غير في لافريك دو نور، ماشي غير في لامريك دو سود، ولا هاد لي سيكت من يولي عندهم لو بوفوار دارجون ياك، سا ديفيان تري تري دونجورو ياك. ستادير كوم اورغانيزاسيون، يولي خطر مام على ستادير على لونيتي تاع البلاد. هذه هي، هذا سي مون بوين دو فيو انا. فوالا، ايا ولا بروشين ان شاء الله، مع السلامة.